السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة طبختنا غير مع الشيف محمد صبري. اليوم طبقنا من المطبخ المكسيكي يا جماعة، وهو الفاهيتي. تتبيلة الدجاج طبعا زي ما حضراتكم شايفين: ليمون، خل، بهار مشكل، بابريكا، وتوم. معانا الطاسة يا جماعة لازم تكون حامية طبعا، على أساس نعمل صدمة للدجاج. نزلنا بالزيت، بعد كده نزلنا بالدجاج، فايتة طبعا من السندوتشات السريعة اللي ما بتاخدش وقت. ادي الدجاج يا جماعة، شوحنا الدجاج، بننزل بالبصل، بالفلفل الملون، بنستخدم طبعا للفاهيتا خبز التورتيلا، ده طبعا أساسي. معانا مايونيز، ادي جبنة شرايح شيدر، ممكن نستخدم الموزاريلا مفيش مشكلة، تدي تست أحسن كمان. بندعوكم يا جماعة للاشتراك في القناة، وتفعيل السر وتفعيل الجرس. خلص طبعا السندوتش بتاعنا زي ما حضراتكم شايفين. سندوتش طبعا سهل ولذيذ وما خدش وقت. ادي السندوتشين يا جماعة خلص. ندعوكم طبعا للاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونلتقي في حلقة قادمة إن شاء الله.
إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.